جنوسايداوي سرعات بلسقنا بلوم علات 14 نحاس ساعات 5 اب كتما مقله كبابي دعرو اب منبر ابايتي دبدب درون اكايدلوم تري واللهم تعير وقعته ابزي ادوديبات غرغار تري واللهم ابز خباب منبر غزاوتي يزله كبرات تخاتلتنا خبابي وند اب ناي سيفيل منبريات غرغار تري واللهم يخم اغاطامن بتعم محزن እዩ أنا سيفيل من برجز أدريانا قط أمي أنا هبون سلسلة شجر عسلنا هبتهتينهم حسري والله ما بزجزا أبز غربار تري والله هم تجزاو تخل عنيو تري والله هم سواراتني تجزاو تسافر بملو تري والله هم أب سيفيل جزا يا دربيا أب سيفيل منبري يا دربيا تختاتلتنا تري والله هم زيايا أبزي أدربيا زلا زانا لهم عن جنوسايدر سرعة بتسجنا أو زي دربيا الله أنا هب سلسلة شجرنا أيو خبرات تملكتنا سرعات أبي حمد بلوم علات 14 خلتشان 18 عام تمر ساعات 5 أبي كتما مقلة دعرون كبابيون أبي منبر أبايتي بدرون دبدي بولام بفنطارة تي دبدب درون عديتات أبي سفرهم يصابو تزنبر حسانات توقعهم هوسبيتال آتيوم كمزلو لعل قدات عنوة كمز بس حد ما تجلسين أبي منبر أبايتي ون خبيرن قليل حدقة كمز بس حد تلفزيون تجراي أبتي بوتا ترخيبو أرجع يسولهم نسيعبو منجست تجراي اتي جونوسايدر سرعات أو كتما مقلة أب خلت بوتات دبداب زكاية كم زخنن اتي حدا أب كل كتما حاولتي تابع ممونا قطن 20 شوعتن كبابين داماريام أب منبر أبايتي خوينو بتي دبداب خلت عبيتن خلت هسانون تنقص لهم ناب هوسبيتال آتيوم كم زلو أرجع يسولهم هذا رأي عنو بلا تخيراك لك مريم واه إيه أو واه بابري دقيرو كم يجيرو ده ورا مريم ورا أتاسوي إذا أكون تشتم به نحن دي خير كده نحن دي سود نحن دي واه يا سلام